ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده للناس اللي بتحب في صمت. هي يفضل يراقبك كده في صمت وما يكلمكش، يفضل يبصلك ومفيش، آه، يفضل يلمح لك بالكلام كده من تحت لتحت، وكلام بسيط كده ومش باين اصلا في وسط الكلام، وان هو يعني معجب بيك وبيحبك قوي، ويروح سايبك بقى. هو يفضل ايه، يبصلك، يراقبك، مش عارف ايه الحاجات دي بقى كده، ويروح ايه سايبك بقى للزمن وللدنيا تخبط فيك وتضرب فيك، وتروح ترتبط وتروح تتجوز وتخلف وكل حاجة، وهو لسه معجب بيك مع نفسه كده. الناس دي يا جماعة مغيبة، دي ناس مغيبة، يعني ما تحطش تفكيرك معاها، ما تركزش معاها، عشان دي هتوجع لك دماغك على الفاضي. دي بتجيب كده صداع في الدماغ. اللي بيعجب في صمت ده ويفضل مستمر، يعني لو فترة صغيرة وبيجي بقى يكلمك ويقولك مثلا انا معجب بيك وحصل كذا كذا وظروفي كذا كذا وانت كذا كذا وايه رأيك في الموضوع ده كويس، ده كويس. لكن اللي بيطول بقى ده سيبك منه خالص. اللي بيطول ده شوف حياتك، ما تفضلش بقى رابط نفسك بيه وتقول ايه اصل هو معجب بيا، اصل عبد الله معجب بيا وانا هرفض العريس اللي جاي لي، اصل هو شكله معجب بيا، اصل هو طول ما هو قاعد بيبص لي، اصل هو طول ما هو قاعد بيلمح لي. ما توقفش بقى حياتك علشان ايه؟ علشان حد بيلمح لك وحد بيبص لك. لا، اللي داخل البيت من بابه وانت شايفه ان هو مناسب ليك وافق على طول، سواء بنت بقى او ولد. يعني موضوع التلميحات والحاجات دي، ما تربطش نفسك بحد بيلمح لك، يعني ده المغزى من الكلام. اي حد بيلمح لك واي حد عمال يبص لك ما تربطش نفسك بيه. جه كلمك ماشي، ما جاش كلمك خلاص، انت شوف حياتك وشوف دنيتك عاملة ازاي. هو بقى يعني جه كلمك ماشي، ما جاش كلمك يبقى انت ما وقفتش حياتك عليه. ما توقفش حياتك على حد، ما حدش بيقف على حد. ماشي، ده هيجي لك ماشي، ده هيجي لك ماشي، بس شوف ايه المناسب ليك، وشوف وادرس الموضوع كويس. شوف ده ايه، شوف انت متقبله نفسيا ولا لا، شوف كلامه عجبك ولا لا، شوف شغلته عجبك ولا لا، وبعد كده قرر. لكن ما تربطش نفسك بحد عمال يبص لك وعمال يلمح لك وعمال يكلم زميله مثلا الصبح ويقول له صباح الفل. لا، ده بيقول صباح الفل ده عشاني، ده قصده الفل عشان انا لابسه ابيض. لا لا لا، بلاش الكلام ده. اللي ما يجيش يكلمك دايركت كده يبقى هو ده. واللي برضو يا البنت المفروض ما تروحش تكلم الولد، بس برضو لو انت لقيت منها تلميحات ان هي معجبة بيك وانت معجب بيها، كلمها. انت بقى ما اتكلمتش وهي فضلت معجبة، ما حدش يوقف نفسه على حد، محدش يوقف نفسه على حد. اللي معجب بحد يروح يكلمه، اللي بيحب حد يروح يكلمه على طول. انت يعني هتخسر ايه يعني لما انت تروح مثلا تقول لها انا معجب بيكي وعايزه ارتبط بيكي؟ هتخسري ايه مثلا لو انت ما تروحيش بقى انت تتكلمي الولد يعني، بس انت تلمحي ان هو ايه، لو هو بيلمح لك وانت اديتيله اشاره ان انت معجبه بيه برضه، وما جاش كلمك او ما حصلش بقى كلام وكده والموضوع طول، خلاص ننهي، خلاص نشوف بقى حياتنا. هو جه ما جاش خلاص، احنا بقى نشوف حياتنا، نشوف اللي جاي ايه. بس كده، ده كان فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم. ولو شايفين ان هو ممكن يفيد حد اعملوا له شير، واعملوا لي اشتراك او متابعه حسب ما بتشوفوني على اليوتيوب او الفيسبوك، واعملوا لي لايك وقولوا لي رايكم في التعليقات على كلامي، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله على خير.